What? نعم يا منى. خدي القهوة، هي للرايقين حبيبتي، نحن ما لنا رايقين. خديها عطيها للعروس. اجوا المباركين يا بعدي، اجوا. والله لا اعمل لك مباركة ما صارت. اللحمة الملبسة. وينه وينه؟ ليكو جوا جوا خالي، تفضل اهلا وسهلا. لك ابوك خلى براسي عقل، خلى براسي عقل. طول بالك يا خالي، طول بالك. شو بك شو بك شو بك بكاسين؟ روحي يا روحي انت هلا، روحي هلا. حاضر يا ابي حاضر. شو هالفوت اللي فايتها بكاسين؟ والله ما بعرف شو بدك يعني يفوت عليك، بارك لك ولا شو اعمل؟ صحيح الحكي اللي سمعته انه كاتب كتابك على ام بدر؟ يا سيدي صحيح، صحيح و100 صحيح كمان، ورسمي اذا بدك. يعني على اساس انت ما بتعرف ليش انا كاتب كتابي؟ ما عرفت؟ عرفت، بس ما في غيرك يعمل هالقصة. لك هذا او بطيخ او بدر، ما لقى حدا غيرك يجحش له. اشهد ان لا اله الا الله. لك ام كاسي، يعني ما بتعرف شو في القصة؟ صرت غشيم عنا هلا. لك ما بتعرف انه لازم تدخل عليها الدخلة الشرعية؟ لك ما بتعرف انه المحلل ملعون؟ لك انت شو صاير لك؟ شو صاير لك؟ لك ابو قاسم، انت قاعد ببيتي، وطي صوتك الله يرضى عليك. في ناس عم تسمع، في غربة ليا عم تسمع كمان اذا بدك. كل عمرنا بنحترم الغريب، انا ماني ناقصك الله يرضى عليك. بدك تحكي فوت نحكي برواق قد ما بدك، بس هيك انا ماني ناقص. ومن الاخر ابو قاسم، كل هالجوازه وكل هالهيلة من هي.